انت طلبت نسوي لقاء اي والله. حتى تكون حالتك بلكت عبره اي والله. ودعوه للناس عبرة، تصلح. وهاي الشباب خطيه والله، وانصحهم يجون هنا مركز تاهيل القناه، يجون يتعالجون ويشوفون المستشفى. يعني اكو فرق من السم للجاع. شنو يعني اللي خلاك تجي؟ والله ارادتي، لان انا تعبت حيل تعبت. يعني عائلتي، اهلي، ناسي كلهم عافوني من وراء بسبب هذا الشيء. انت شنو تتعاطى؟ شراب مال قحه، صار له 25 سنه. 25 سنه مدمن؟ اي من 2000. وهسه الحمد لله شلون تتعاطى؟ اخذ باليوم شيشتين، جره واحده؟ جره واحده. شو يصير؟ يصير عندك تنمل بجسمك، ترتاح. هم بي مواد مخدره، فاليومات. وتنام لو شنو؟ لا ابقى يعني بس مرتاح. بوعيك؟ اي بوعي. بس هو للاسف دمار. شنو اللي صار بيك؟ دمار الجسم، العظام. يعني وقعه بسيطه، انا وقعت بالبيت جالس البيجامه، عثرت بالردم، وقعت على فخذي. يعني قبل كسر شق العظم، خلوني بلاتين. يعني ما يخلي شيء بالجسم. انت صار لك ايش قد قاعد تعالج؟ والله صار لي 17 يوم وخير من الله والحمد لله. شنو صار عندك فرق؟ والله فرق من السم للقاع. صحتي رجعت لي، عافيتي كانت ما عندي عافيه ولا صحه ابد. كان هيكل يمشي بالشارع. هسه الحمد لله، يعني حكي وشي طبيعي، صحتي طبيعيه. اكو افعال كنت تسويها؟ والله افعال بس بالبيت، كنت حارمهم من المصراف، عيشهم يعني شو تقول بظل. كان ما خلى على حاله حال. يعني حتى بيت الصور بيتي بعته وهسه قاعد ايجار. والله قاعد ايجار بسبب هذا الدمار. مع الاسف والله. شنو تشتغل انت؟ انا اشتغل عامل بمطعم. والحمد لله هسه راح اعيد الحياه. قوه الله، كانت ماكو حياه والله. هسه رجعنا للحياه والحمد لله. يعني انت فقدت حياتك، حياتي، اهلي، ناسي، عائلتك. جيراني. يعني ما صارت لي مكانه بالمجتمع مع الاسف. يعني حتى عائلتي، تربيه اولادي، كنت ماكو، فاقد 24 ساعه بسبب هذا الدمار. هسه لا الحمد لله جيت وبعزيمه، والله بعزيمه. وصار لي 17 يوم بعد الاربع ايام، والحمد لله ما صار على باله ابد، ولا صارت عنده اعراض انسيابيه. وهناك كافه العلاجات.